والله الحمد لله، صعيب، تعرف pression كبيرة برشا. معناها اول ماتش مازلنا كي رجعنا لل Ligue 1، ماك تعرف la pression، وجمهورنا معناها مستفيد بينا خير. معناها كانت pression الحقيقة شوية علينا، معناها خاصة في ال terrain تاعنا لازم نعملوا résultat positif. الحمد لله الولاد الكل دخلنا مركزين، معناها كيما قلت انت ربع ساعة لعب معناها وفينا الماتش، هذاك هو اهم حاجه، 3 points ديما في بلادك، وان شاء الله جاي يكون خير ان شاء الله. ايوب متقلق شوية في l'adducteur، ما تعرف فهمت، معناها ترينا كان نهارين الاخرانيين على ذيك معناها شو نتاع خلي نلعب وين يجي ما يقلقني.